السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح الخير بنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ عواشركم مبروكة، عيد مبارك سعيد. كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله بالصحة والسلامة والعافية وطولة العمر. ايوا نعسنا واحد ساعتين 3 سوايع تقريبا، 3 سوايع. نعست مع 4 وفقت مع 7. وصافي ونضت، ولدي تعكس وناض معايا غير العكاز نيت، حس بيا. قلت غنوض نقضي شحال من حاجه، هو باقي ناعس، فاق ساعة فاق معايا. المهم اللي خلاني ندير انا نضت بعدا، صوبت هنا، عمرت اتاي، صوبت القهوة هنايا والحليب كنفيضو هنايا تنرجعو من الترموسات وصافي. وجمعت شوية الدنيا كما كتشوفوا هنا، جبت بديت كنصاوب البلاطويات وهذا وهادشي باش نبدا نسخنو، راه درت الفران كيسخن. ايوا جمعت الدنيا هنايا، الصالون قديتو، ما كنتش مقداه في الليل، غير المهم منقي وداكشي، ولكن كنت الطوابل كلشي جامعه. درت الطبلة الكبيرة هنا لان ما تقدناش هادي، ودرت الاخرى قديت هادشي على الضواو صافي. والكتكوت الصغير هنايا حطاه كيتفرج شوية يتلهى عليا ونكمل هادشي وهانتو وانا نوجدو الفطور ان شاء الله قبل لا جاو من صلاة العيد. وهانتوما معايا، راه كنطير كنطير كنطير، غير صبروا عليا وقبلوا عليا، كنحاول نسربي قبل لا جاو. و voilà البنات، مشيت بعدا غير شوية ديال الضوء فيا، راني مبوقه بالنعاس. ولدي كيبكي، هما خرجوا من الجامع جايين وانا يلاه كنسخن، مازال يلاه حطيت هذاك الشيء ديال كنحط بشوية بشوية داكشي ديال الفطور. حطيت الحليوه هنا غنشاركها معكم. ها الطبيصه ديال الحلوة اللي صوبت من البارح، الحلوة اللي كانت عندي في الفريغو، مع زدت هذا بحال داير بحال المقروط بالكرموس وهذا بالشوكولاط وصافي. وانا كنوجد نسربي دغيا، نوجد ليهم نسخن ليهم داكشي الفطور ملوي، وهذا شعلت غير الفران هو اللي غينفعني، وهانتوما معايا. و voilà البنات، ما قدرتش نصور، حشمت نصور لكم مع كانوا غير الدراري هنايا، جبت نصور وسط منهم. المهم حتى فطروا دابا سبقونا، عاد غادي نوجد حتى انا راسي، مازال انا كاع ما فطرتش، باش نمشيو ان شاء الله نذبحوا دغيا. الشموشات هذا النهار هذا، الله يدير الخير وصافي، والفيرما ما فيها حتى فين يتظلل الواحد. ايوا المهم ها انتم معنا. المهم هادو دوك الشنيكات هكا والملوي وبغرير، خلاص الحمد لله راه تكلا هادشي. وهذا معكس كرواسه كاع ما قاسوها، الكيكات والحلوه. ايوا وصافي، ودرت ليهم القهوة هنايا معطره والحليب حتى هو كاع ما شربوه واتاي. ايوا نخليكم دابا نوجد الوليدات ونلبس حتى انا حوايجي وللجهاد. وهي شهوده شنو لابسه ديالها. مبروك العيد. سلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عيد مبارك سعيد. وري لهم الحنينه كي جات، شوف الحنينه كي جات. بلاتي. اسمي. وبلاتي بعدا لنا والصباغه. نعم سيدي، نشوف هاد دارت الخضر حيت كانت باغا تلبس واحد الكسيوه في الخضر ديالها. voilà، يلا ونخليكم حتى ولدي. شوفوا نوريكم شنو راه لابس. الرضاع هذا حطيناه هنايا في الكارتيت، ما بغاش يسكت. Voilà البنات، هي اللبسه ديال الكتكوت الصغير، ما بغاش يخلينا يجلس. شوف شوف شو قال لك الحوايج. وهذه ديال شهوده، الصحة والراحة. جاتك زوينة، جاتك الحنينة زوينة، الصحة والراحة. اسمي شهد. شهد، ما شاء الله. و voilà البنات، بقيت لبس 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 لبس، في التالي رسيت على هاد الجليبه هذه، خفيفة ومبرده وتقليديه في نفس الوقت، وقلت راه حنا غاديين غير للتماره والجرا، يعني ما كاينش ماشي شي خريجة، هي خريجة ممتعة وتجربه زوينة واخا، ولكن الشموش مطنطنه والحولي وشغالاتو راكم عارفين. المهم غير ديالها خفيفة هكا، وديت معايا كلاكيطه وبيجامه secours. ما تعرفي الوليدات بسخو كيوقع شي حاجة طير عليك شي حاجة وهذا. وخديت ليهم حتى هما هكا تبديله تبديله خفيفة اللي يجيهم الصهد، وديت لها كلاكيطه الشاهد الى غير ذلك. عرفتي هما خرجوا الدراري من عزاله من قبيلة ومشاو غيكونوا وصلوا، وحنايا مازالين غير جمع هادي عندك هادي هادي ال bébé هادي هذا هادي هذا. ايوا الحمد لله على كل حال. ايوا يلاه دابا صافي جمعت داكشي ديال الفطور، هانتوما الطبلة. داكشي اللي درت شي وحده حاجات في البواطات، ربما يجيو مجوع لانهم ما فطروش بخاطرهم، فقلت نديه لربما نتعطلوا تما ولا sinon حتى نعاودو نرجعو. ديت هذيك الحلوة ما قاسوهاش، ديت التفصيله هكذاك، الله غير ما يدوبش داكشي في الطريق، راه مع واحد الشموشات مطنطنه كما كتشوفوا الحرارة. يلا هو المهم هانتوما معايا، شوفوا لي الشميشه كي مطنطنه. وشوفوا لي الثقل، عرفتي من قبيلة وكيخرج راجلي. وشوفوا انا sac ال bébé، ساكي، الطيموس، عرفتي الى غير ذلك. المهم عرفتوا من قبيلة هو كيخرج ال coffre، كاع داكشي اللي غادي نحتاجو، داكشي اللي قلت لكم جمعت البارح، سطال، كاع داكشي، داك الروينه. ايوا كلشي جمعتو تقريبا. المهم باش لا au cas où نحتاجو شي حاجه، والطريق راها بعيده، هي ماشي غير هنايا، خارجه شي شويه، شي 67 كيلومتر هكذاك. ايوا المهم الله يوصلنا على خير ونتلاقاو ان شاء الله تما. bye bye. Voilà البنات، واخيرا سدينا الدار، طرقناها، واخيرا ركبنا في الطوموبيل، واخيرا رحنا غاديين في الطريق، شادين الطريق، طريق السلامه، الله يوصلنا على خير. ايوا المهم ما تنساوش ملي نحط لكم الفيديو ان شاء الله، ما تنساوش تكتبوا لي في التعاليق كي دوزتو عيدكم، فين مدوزينو، كي داير الجو عندكم، كاين شي حراره، كاين شي سخوضات ولا لا؟ لا، حتى حنا الصراحة هو كاين غريبي، غير بحال هكا في الدار مع شعلت الفران باش نسربي نسخن كلشي، شعلت الفران والبوطات وكلشي خدام. اجي نشوفوا الطريق، على اليمين، وكلشي خدام. صافي سخنات الدار بالمعقول، وكتضرب فيها الشمس، كتصبح علينا الشمس في الصباح على واحد الجهه، كتصبح علينا الشمس في الصباح على جهة الكوزينه، وزدت كملات سخنات، وفي العشية كترجع للجهة ديال الصاله وكتكمل. نشوف غير الطريق. وفي العشية كترجع لجهة انا شاده التليفون GPS ونسيت باش نقول ليه الطريق. وفي العشية كدور للجهة ديال الصاله، يعني كتبقى لنا الدار سخونة الفوق، ولكن لتحت صراحة مبارد. ايوا المهم ما هنايا شوية كاينه غريبي هكا. ايوا الله يدوز هذا النهار بخير وعلى خير ان شاء الله، وكما قلت لكم تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله بالصحة والسلامة والعافية وطولة العمر يا ربي، وباش ما تمنيتو ان شاء الله، والصلاح والفلاح للوليدات والنجاح. ومبروك النجاح بعدا كاع الوليدات اللي نجحوا في الباك، واللي ما حالفهمش الحظ ان شاء الله الله يسهل عليهم، ان شاء الله يعاودوا وينجحوا بشي نقطة زوينة ان شاء الله، ويفرحوا والديهم باذن الله. ايوا المهم نخليكم، حنا في الطريق دابا تنوصلوا ان شاء الله. نتمنوا تكون اجواء زوينه، واخا راه فعلا كتكون الدنيا عامره، كيكونوا المغاربة وداكشي، ولكن حتى انا اول تجربه ليا هنايا، مع كنا في بيسي غير قلالين، هنايا اول تجربه ليا. ايوا المهم هانتوما معنا ان شاء الله، داكشي اللي كاين نشاركو معكم. Voilà البنات، واخيرا وصلنا. تتلفنا كاع، جاية مخبعه لداخل، تتلفنا هنايا. تبارك الله راه عرفتي الناس هي عامره، ما عرفتش نلقاو فين غنبلاصيو ولا لا، واش نلقاو فين نبلاصيو ولا لا. Voilà شوفوا تبارك الله الناس بداو كيشنشطوا الريوس، وحنايا مازالين ما وصلنا، حيت الشميشه الشميشه سبحان الله العظيم قاصحه، وما كاينش ريحه الظل. تبارك الله الدنيا عامرة بالطوموبيلات. سمير او سمير. سامي سامي. كنعيطوا له ما كيصوني في التليفون، ما شافنا. خريطة مساكن خرجان، الناس كيشوفوا، الناس شحال من واحد قضى الغرض، وحنا مازالين كاع عاد غنختاروا الحولي. معليش. No, we have the. لا حتى الستة. 100 و101. خليه هو يخرج. شو هاد جوج تبارك الله سامع ثلاثة ما شاء الله. يلا واحد يلا جر جر جر. رجليك انا شدو من رجليها صاحبي، صافي هو يمشي بوحدو. ملي خصو يتشد عاد من رجليه ولا من رجليه؟ من رجليه. من رجليه راه يمشي بوحدو. والعزاوه راه جايين لابسين من الطراقه الصباح. ها هي راه ما تخدم. شوف دابا فين هو. عليك داك الصباح هنا. ها؟ هنايا غناخدو هنايا ان شاء الله هادوك اللي معزولين، هادوك عاد غنعزلو. الله الحولي ان شاء الله اللي عزلنا. الاول جانا شوية صغير وهذا اكبر منه شويه. هذوك الاخرين قالنا فيه الشحمه، شي واحد كبر منه قالنا فيه الشحمه، وحنا ما قادين على الشحمه. ليدام كثر هنايا الشحمه ديالهم كيكونوا ميت ميت. امسك الرجلين من ورا وخليه هو يمشي بالقدام. رجل وحده. ويلي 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 ويلي. امسك ما امسك. بغاش. مش راضي يمشي، غير رجل واحدة، غير رجل واحدة. مسكين حاس. يا بنتي راه ما قاد تنهز. هز، ما تقدرش تهزو انت سليمان من لهنا. امسك رجلين، امسك رجلين. شكرا. والله ما قاد تنهز. هكذاك. بغات تقعد رجلنا. نجيو نخلصوا له بعدا ولا شنو نديرو دابا؟ صافي تيسالي كاع. تسالي. هذا مالو؟ كنت بغيت نجيب هذاك الصغير ونسيت. جيب هذاك الطويل، هذاك الطويل. نجيبولك. ضرب هذيك كلها تحيد. ضرب هنا. هي في هذا الشيء دابا. اي. شو مسكين الحولي هرب ليهم، مسكين مسكين. ويلي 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 ويلي. اوه اوفا. واحد الحرارة ما نعاودش ليكم، والله القسم الا الراس كيطنطن، الوليدات تيتغلبوا surtout هكا البيبيات الصغار، لا اله الا الله. ايوا ومهم غسلنا داكشي الصراحه، غسلنا بعدا حيدنا غير داك الوساخ وداكشي، لان ما تقدريش تجلسي تحت الشمس، راسي طنطن ليا، بقيت انا غير تحت الشمس، مازال البنات جلسوا تحت ال parasol، انا زعما كنسربي. ايوا حتى نمشيو ان شاء الله للدار عاد نعاود ليهم شي غسله مزيانه وداكشي. شوفوا دابا عاد غامت تسالينا. صافي سالينا، دابا يلقاو غير يشوفوا فين غيشوطوا الراس وهذا خلاص راه كيشوطوهم تما، غير كيقلبوا على ال chalumeau. ايوا والحمد لله اجواء زوينة ديال العيد نيت، وكلشي تبارك الله جاي، كلشي كيعاون، كيتعاونوا مع بعضياتهم، مسلمين العرب en général، يعني ماشي غير مغاربة. والحمد لله دازت ونيسه زوينة، وان شاء الله نساليو ونشدوا الرحال. المهم هانتوما معنا. voilà البنات، والله الا جانا الناس بدينا كنعسو، عرفتي ساعة وزيادة ديال الطريق مازال ما وصلناش. مع اتفقنا اننا نمشيو عند صاحبتي شيماء، واخا هي في المغرب ما كايناش، اتفقوا انهم يتجمعوا عندها في الدار تما باش يفصلوا الحواله مع بعضياتهم، وديك الساعة نديرو شنشيط كما كيقولوا، نشويو شي شوية ولا هذا. المهم مازال ما عرفناش ال programme شنو فيه. المهم عاد حنا قربنا نوصلوا، الطريق بعيدة. ايوا المهم ها انت يا شيماء، واخا ما كايناش حنا في دارك، حنا غنمشيو لدارك. عييت فيهم باش يجيو للدار عندي، وقال لك لا احسن غير يلاه نمشيو تما وصافي ماشي مشكل. ايوا المهم وهانتوما معنا. Coucou بنات، واخيرا رجعت لكم في النهار الثاني ديال العيد اللي هو نهار الاول العيد في المغرب. شوفوا كي سماريت، سبحان الله العظيم، سماريت نيت من بالشمس ديال البارح. كانت صعيبة قصحه قصحه بزاف. المهم الحمد لله دوزنا السنة ديال العيد والاجواء ديال العيد. الفطور ديالنا والذبيحة وفرحوا الوليدات ولعبوا، واخا في واحد الظروف ديال الشميشه كنا خايفين عليهم لا يمرضوا. ولدي تزنق بالحرارة بالشمس وبهذا، ولكن الحمد لله صافي ما قدرناش اننا نغسل داكشي مزيان. شفتوا واحد صورت لكم واحد اللقيطه هكا كنغسلوا هذاكشي شوية ديال تماره، ولكن تماره الكبيرة هي صافي غسلناهم غير غسله دوزنا اليوم، لان الدور في الماء وانك خصك روبيني باش تغسل داكشي مزيان وهذا، وخصك الكراطه فاش تكرط ديك الدواره وتنقيها وهذا الماء السخون الى غير ذلك. ايوا المهم صافي غير غسلناهم هكا غسله اوليه، جمعنا داكشي في بواطات، كنت ديت معايا بواطات وهذا جمعت فيهم كلشي. فاش كنا جايين كما قلت لكم اقترح راجل صاحبتي اننا نمشيو للدار عنده مادام خاوية وهذا، وتجمعنا كاملين تما. ايوا مشينا رجعنا كلشي مشى كلشي دوش وهذا باش يحيدوا هذاك الدم والصهد والعرق ديال الفيرما. ايوا المهم صافي بقينا حنايا العيالات بدينا كنغسلوا الدواره وداكشي كنعاودوهم في الغسيل، حيت كنا بغاو يطيبوهم هذيك الليلة. هما في العادة ديالهم كيطيبوها نهار ليلة العيد الدواره تقليه، زعما حنا ماشي من العادة ديالنا، ماشي نهار العيد كنظن واقيلا ماشي نهار العيد. المهم صافي صوبنا الكبادي هكا الكبدات بولفاف، وبقينا معاهم شدوا لينا الوقت بزاف باش غسلناهم، surtout جوج ديالهم هما كرفسوهم شي شوية باش انهم يخويو هذيك الكرشه، وإلا تكرفسوا شوية كياخذوا الوقت باش صافي العظيم باش يتغسلوا. ايوا المهم بقينا هكاك هكاك هكداك، وغسلت المصارن لانني معوله ان شاء الله باذن الله انني ندير هاد المرة مادام كاينه هاد الشميشه هكا ندير شوية القديد وشوية الكرداس غير شوية شوية هكا الباروك. صافي المهم وتلهينا ما قدرتش نعاود نصور. وفي سبحان الله العظيم في العشية جات واحد الشتيوه واحد الرعده، شتا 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 تبارك الله خيط من السما صافي، وما قدرناش ما قدرتش نصور لكم، تلهيت ودخلوا الباربيكيو وكلشي، ما بقيناش جالسين في الجرده. على ما فات هذيك الشتا عاد عاودوا خرجوا زيان الجو خلاص جو زوين وداكشي، ولكن ما تلهينا ما قدرناش نصور لكم. وعييت في الحقيقة، عييت واحد العيا، لان تجمع العيا ديال شي 4 ايام كنت مشطونه مع الكرا شوية، تفاجات بالعيد بت الليلة كاملة كنوجد كما شفتوا معايا في الفيديو. الصباح فقنا بكري وهذا صافي جيت اتي عيانه، ما جينا حتى شي جوج قل شي حاجة د الليل، جينا عيانين. وتفكرت بنتي اليوم عندها الحفلة ديال اخر السنة، وكتبين لينا في الايميل مع 8 الصباح، فما بغيتش نفلتها ليها ونضت واخا ما قداش نوض براسي راه كي طنطن. فاش ديتها عاوتاني قالوا لي لا راه حتى ل 11، عاوتاني رجعنا تي مسكينه عيانه ولكن ما بغاتش تفلتها. ايوا ورجعنا عاوتاني تكات واحد شوية، عاوتاني عاود ديتها. دابا راه سالات خصني نمشي نجيبها دابا، ولدي راه ناعس في ال swing، وريك هو مسكين ناعس في ال swing. ايوا غادي نهزو واخا ناعس مسكين باش نمشي نجيبها. ايوا وشنو كان عندهم اليوم؟ قايل لهم يلبسوا اللبسه ديال الكوبوي. البارح ما ساليناش، ما خرجنا، ما لقيت ما خديتش ليها، ما خرجتش كاع صافي ونسيناها وما خديتش ليها تتيمة اللبسه ديال هاد الكوبوي، لان حتى طربوش ما لقيناه جاها. صافي قلت لها حتى البارح زعما على حسب البارح، حيت انا البارح كنت اولا ناخذ ليها على اساس ما كاينش العيد. ايوا المهم صافي تلهينا، خديت ليها بعدا غير كادويات الاستاذات ديالها. الصباح كنت دايخه ما قدرتش نصور لكم. دات اللبسه ديال داكشي اللي غتلبس زعما تقريبا ديال الكوبوي، راه خشاتو عندها ال bottes وعندها داك اللعيبة هكا الفوق وداكشي، خشاتهم درتهم ليها في الشكاره ديالها ومشات. قلت لها شتي احسن حاجة باش تمشي متميزة وهذا سيري بالقفطان ديالكم. مشات بالقفطان والتاج والبليغه نعم لا. ايوا قلت لك الميك اب هكا درت شي شوية ديال الايلاينر فوق العينين وهكا شوية د العكاكر وهذا. ايوا قلت لها غير سيري ماشي مشكل صافي وديتها. ايوا ما عرفتش كيفاش دازت الاجواء عندها، عاد غنمشيو دابا نجيبها ان شاء الله وهانتوما معايا. المهم اليوم ان شاء الله خلينا اللحم غير قطعناه قردناه خفنا يخسر، خليته في الثلاجة ديالهم الهي ديال صاحبتي في الدار، لان انا ثلاجتي عامرة. غادي جيت دابا لقيتني يلاه فطرت وشربت واحد الكينه، غادي نمشي نجيبها الا قدرت. غادي انا مهوسه بهذاك الشيء ديال الدوار وداك الشيء، خصني نبقى نحك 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 نحك. غادي نجي دابا نحاول انني نعاود لهم واحد الغسيله اخيرة. ديال ال finition ونديرهم يقطروا مزيان، لانني عاودت جمعتهم في البواطات مازال فيهم شوية الماء. نديرهم يقطروا مزيان باش نصاوب القديد ان شاء الله، اول الكرداس. صافي، ونحاول نخوي الثلاجه، نستفها ونقادها، ونحاول انني نخويها علاش ما قدرت، باش منين نجيب اللحم وداكشي نبقى فين نحط ونبقى فين نتحرك. خلاص، غادي ضروري دابا غنخدم الفريزر، شريته ما خدمتوش، قلت حيت غنرحل دابا ضروري، ملي شرينا الحولي وداكشي ضروري خصني نخدمو. ايوا المهم، كانت شي حاجة غنزيدها لكم، sinon غادي نبدا معكم فيديو جديد الا كانت شي حاجة نصورها، لان هذا غادي يجي طويل. ايوا المهم، في امان الله. نحاول ما امكن ندير لكم مونتاج باش نحط لكم فيديو غدا ان شاء الله. حاولت البارح ولكن ما قدرتش لا نكمل حتى التصوير. صافي، عرفتي راسي دابا شربت كينو، كيبان لي غنعاود نشرب واحدة اخرى لان راسي بغى يطرطق. يلا، وهانتوما معايا. هلا شهودة، شهودة. Hi. عجبك الحال؟ اه. كي دوزتي؟ زوينة. حفلة مزيان؟ Oui. صافي، غتودعي ال Kindergarten؟ اه. سلام. بس علاش عطاونا؟ واو، هيا جيتي زوينة ما شاء الله. شتي، واخا ما شريناش اللبسه كاملة ديال الكوبو ياك، واخا ما شريناش اللبسه ديال الكوبو ياك، حتى الطربوش ما جاك، مشيتي بقفيطين ديالك. اه. عجبهم ال dress ديالك؟ اه. يا شنو قالوا لك؟ قالوا لي I like your dress. يا عجبهم قفيطين ياك وبليغه، جبتي كلشي ما نسيتي حتى حاجه. نسيت حاجة. Bye ايفن. يلا، شوفوا لي، درت لي الطربوش ديال اختو الشمس كتقري الحجر. كلينا الفطور ديال بانكيك. قاد بالصحة والراحة. ايوا المهم، كان هذا نهاية السنة ديالهم. الحمد لله اللي كملت على خير، عقبال الأعوام الجاية إن شاء الله، ونشوف بالصحة والسلامة والعافية وطول العمر إن شاء الله، تنشوفوهم كيكبروا قدامنا، تيوصلوا إن شاء الله اللي كيتمناو، وعلى طاعة الله ورضاه إن شاء الله. يصلح وليداتكم ووليداتنا ووليدات المسلمين جميعا. المهم، قالت لك دوزات نهار زويوان. مشات بعدا بهذاك، مشات مال هادو ديال العروسه، مشات بالقفيطين بعدا غير باش كنحاولوا اننا نعرفوا بالثقافة ديالنا، surtout هي كتقرا هنا، ما كاينش كاع المغاربة نهائيا، فكنحاولوا نعرفوا بالثقافة ديالنا. ومن بعد لبسات، المهم لبستها وتصوروا واحتفلوا الى غيره. و voilà، ما قدرتش نصور لكم بالله، سي هز ال bébé والشميشه سخونة والريح كطير ليه الشابو كنهزوه هذا، ما قدرتش نصور لكم. المهم، ان شاء الله يكون هذا هو نهاية ديال الفيديو. عيدكم مبارك مرة اخرى ان شاء الله، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات جاية. الا كانت شي حاجة غنصورها معكم اليوم، الا ما مشيت نعس دابا نشرب شي كينه اخرى ونعس، راسي صافي كيطنطن. المهم، كنت شي حاجة غنصورها لكم حطها لكم في فيديو اخر. نتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات ديال التمارات ديال بصح، ديال الجميع وديال الرحيل وهذا. فهانتوما معايا، نحاول نشارك معكم ان شاء الله كلشي، الاجواء ب les détails. عندك بابا طيح ب les détails، ونخليكم في امان الله، نتلاقاو في فيديو جديد. فالسلام عليكم.